روبلكس مو بس حق الاطفال. انا ادري اول ما اقول لكم روبلكس اول شيء في بالكم واحد راسه مربع، يده مربع، ريله مربعه، جسمه مربعه، العالم اللي هو فيه مربع. انا آلاء عبد الله، وخلا اقول لكم عن اللعبة اللي خلتني اكتشف ان روبلكس مو بس حق الاطفال. هذه اللعبة عبارة عن انك تدخل بغرفة، وهذه الغرفة راح تخيرك تلعب مع ربعك او تلعب بروحك. بعد ما تدخلون الغرفة راح يجيكم كتاب فيه مجموعة قصص رعب، يعني مجموعة ألعاب رعب في هذا الكتاب، وانت بدورك تختار اللعبة أو القصة اللي انت تعجبك. طبعا أنا بديت ب Doll House، القصة الرهيبة. القصة تتكلم عن ان راح تكون حرامي وراح تسرقون بيت خياطة، وهذه الخياطة تكتشفون ان هي كانت قتولة. من بعد ما قتلوها صارت لعنة على الدمى اللي كانت تصمم عليها الأزياء. اللعبة حلوة، أنصحكم فيها، وبعدها استكشفوا باقي.